صباح الخير رولا مصممة ال make up، أسامة مصمم الشعر. صباح الخير. صباح الخير كلياتكم. نحن هلا طالعين على التصوير بعد شوي، نحن بمصر. بحبكم كثير. أربو أربو. يلا bye bye. هذا ال look.